يقول لك فد ليلة من الليالي، علامة المجلسي ينقل هالرواية عجيبة في فضائل الشيعة جزء 65، يقول الإمام الصادق فد يوم قاعد تحت السماء، والشيعة جماعة من أتباعه قاعدين دائرة ما دائرة. قال له لا مولانا الليلة شقد حلوة، هذا القمر شو مسوي، ليلة مقمرة، شوف الجمال. يسولفون على القمر، هم يمهم الشمس يسولفون على. قال مولانا شوف هذا القمر شقد حلو، والنجوم طالعات، الليلة صاحية وحلوة السماء وكذا. والله يتغزلون بالنجوم والقمر والسماء وصفاء السماء وكذا. الإمام قال لهم أرأيتم القمر؟ شايفين القمر قد حلو؟ قالوا ليه؟ قال لهم والله إن أهل السماء يرونكم أنتم كما نرى نحن القمر. ولا الجماعة قالوا له شلون، ليش؟ قال لهم غير شيعتي، غير شيعة مزهرين نور. هاي بناء روحي هذا.